عندي مشكلة بدي أحلها، شو لازم أعمل يا الله؟ عندي مشكلة بدي أحلها، شو لازم أعمل يا الله؟ غيري بيبكي وبيشكي، أنا بدي أفكر وأحكي. عندي مشكلة بدي أحلها، شو لازم أعمل يا الله؟ غيري بيخبط ويصرخ، أنا بدي أحاور أساير. عندي مشكلة بدي أحلها، شو لازم أعمل يا الله؟ غيري بيعصب وبيرجف، أنا بدي أحب وأعطف. عندي مشكلة بدي أحلها، شو لازم أعمل يا الله؟ غيري بيشط وبينط والموضوع كله ما بيحرز. عندي مشكلة بدي أحلها، شو لازم أعمل يا الله؟ عندي مشكلة بدي أحلها، شو لازم أعمل يا الله؟ عندي مشكلة بدي أحلها، شو لازم أعمل يا الله؟